شوفوا وصلنا نارسس. ايوه ما لقينا قال ايوه. صعب الفندق صعب الوايد. اطيب واحن لقلبك اقسم بالله. انا ابدا القلب كثير محلك بالبلد. شفت دائما هكذا النظرات حقتك. انزل افتح ايش قلب التاجر قلبها اللي طيب. انا ابدا لك بصير محلك بالفلتر. يو هذا خالده هذا خلو اقسم بالله. طبعا يا جماعه في تحدي الان. تحديت شيماء. أيوة. تمام. طبعا انا مش انا داريه معهم. الان ايش اقول لكم؟ اي شو قولي يا شيماء. طربال تطرب النابه وطربال ما تطرب النابه. جو المطربلين طربلوا بالطربال الذي ما تطرب النابه. يلا طربال تطرنر. هيا لا لا طربال تطرنر. لا من يلا اجوا المتطربين تطربلوا في الطربال اللي ما تطرنر. طبعا اقسم بالله ملآن يا جيماء. اذا ما فزتي لا تحاسبي. يلا علشان اهرب من الحساب. قولي جو جيزان زي جو جده. سريع. جو جيزان جو جده. جو جيزان جو جده. جو جيزان جو جده. جو جيزان جو جده. والله انك لا تحاسبي انتي. لا تقول لي. جو جيزان وجو جده. جو جيزان زي جو جده. ها جو جيزان زي جو جده. من جوز من جوزين. جو جيزان زي جو جده. جو جيزان زي السلام عليكم. كيف انتم؟ ايش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. طبعا اليوم الاول تكلمنا عن الصفحه الذي باسم رغد المالكي وبيدخل ينصب على الناس باسم رغد المالكي وباسمي وياخذ منهم مبالغ ماديه على اساس انها انا. عرفنا منه وطلعت لكم اليوم الاول المحادثه وهو باسم ناصر مانع او مناع. تمام. درينا من هو، درينا وينه ساكن، ودرينا من بيت من هو من اي محافظه، وتواصلت باخوه واخوه قال طيب وتمام وحاضر. الان لنا 4 ايام او 5 ايام ولا فعل اي حاجه من الكلام الذي قاله. طبعا هذا الشخص الذي اسمه الناصر الذي كان يستغل الناس باسمي هو سافر واتجه للسعوديه. بس ما هوش داري اخوه اذا ما نفذش الوعود والكلام الذي اذا ما نفذش الكلام والوعود الذي قالها اخوه أنا بضطر إني أنشر وأخلي مشاهير اليمن ومشاهير السوشيال ميديا وكل الزملاء الذي في الوسط الفني والله لا يسمعوا به، وما نخليه يقدر يخرج من باب الباب من غير إن أنا إني أضطر ألجأ للقانون وش أبلغ به وش أفعل الذي أقدر عليه، سواء أنا أو زملائي أكيد بيساعدوني وما يفلتونش في هذا الموضوع، لأنه شخص قد نصب بأكثر من اسم، باسمي باسم أماني الذماري الذي أنا لم متأكدة باسمي وباسم أماني الذماري. في ذلك هذا رسالة موجهة لأخوه ابن مانع إنه يحترم نفسه ويرد الصفحات ويرد الفلوس الذي يسحبها من الناس باسمي.